الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الشبك رقم 8. يا الله ما شاء الله. اني سمكتين اصغر. اليوم الجمعة أعتقد 16/2. ما شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا الله. والناس بكثر من شبك، بس عندي احسن شبك هذا هو اللي يطلع. ما شاء الله ما شاء الله. اعتقد بالعشر سمكات صايد، بس انه مو اكبر. لا تنسون ال like، لا تنسون ال like، وألف تحية لكم، وإن شاء الله مستمرين بالصيد.